نتاجر بالحمير. نتاجر بالحمير. لا. عنها. ايه الله وكيلك يا بدر، خليك يومين طحن 10 و20 ورقة، بعدين لا تاخذني. اليوم الناس معك على قد اللي معك. لك خلصنا المس، خلصنا، اطلع من راسي، انا راسي بيحمل هيك شغله، بعدين انا شو بفهم تجارة الحمير؟ ولك على اساس بتفهم بشغل القماش. بعدين يا بدر ما حدا بيخلق من بطن امه بيفهم بالحمير، على العشرة وعلى العيشة الواحد معه مع الناس بيتعلم، سواك شوي شوي بتصير بتفهم. لا لا ما بدي. ابو النايس، ابو النايس، مين ما بدك؟ ناس ما بينبلش غير بالحمير. لك عمي والله حبينا نخدم. امشي امشي تك امشي، الحق مو عليك، الحق على الحمير اللي عم يقولوا لك تعال اشتغل معنا، بس انا رح اقنع الحمير انه ما بده لهالشغله. امشي.